كانت مباراة الأهلي المصري ضد الصفاقسي التونسي في نهائي دوري أبطال أفريقيا لعام 2006 واحدة من أكثر المباريات إثارة في تاريخ البطولة. جرت المباراة على ملعب رادس في تونس، حيث شهدت أجواء مشحونة بالحماس والتوتر. الأهلي دخل المباراة بصفته حامل اللقب، وكان يعرف أن المباراة ستكون صعبة أمام فريق الصفاقسي القوي. بدأت المباراة بحذر من الفريقين، حيث كان كل منهما يسعى للسيطرة على وسط الملعب وفرض إيقاعه على اللعب. الشوط الأول انتهى بالتعادل السلبي، حيث فشل الفريقان في تسجيل أي هدف رغم محاولاتهما المتعددة. في الشوط الثاني واصل الأهلي الضغط من أجل تسجيل الهدف المنشود. الجماهير في الملعب كانت مشحونة بالتوتر والترقب، بينما كان الصفاقسي يعتمد على الهجمات المرتدة السريعة لمحاولة خطف هدف. مع اقتراب المباراة من نهايتها، بدا أن المباراة ستنتهي بالتعادل. في الدقيقة